ديما الخالق هو اللي كيشافي، الخالق هو اللي كيعطي، الخالق هو اللي ما تعلقوا المصير ديالكم حتى شي حاجة في الحياه. ربي اللي تيسخر لكم الناس، تيسخر لكم فلوس، تيسخر لكم اي situation. Et donc ديما ملي تدعيو كديروا الخالق هو الاول، انت القوي ونحن الضعفاء. ديما ملي تبغيو تقولوا شي حاجه، تدعيو بشي حاجة ولا هذا، ديما نعم الرب انت، بئس العبد انا. ديما ديما كتعظموا الله، لان l'ego ديالكم تيبقى ما كيبغيش يقول شي حوايج. خصكم تقاتلوا مع l'ego ديالكم، لان هذاك الخالق ما خصكم ضروري هذا الشيء تكونوا كتامنوا به وتقولوه، حيت بصح هذا الشيء كاين. خصكم تقاتلوا مع l'ego ديالكم، حيت كيكون غير الشيطان اللي كيوسوس لكم. OK، et donc هاد القواعد الا طبقتوا هادشي اللي كنعطيكم راه مهم بزاف. بلاتي نتفكر واحد الحاجة مهمة كنت باغا نقولها لكم. ديما الخالق هو اللي كيشافي، الخالق هو اللي كيعطي، الخالق هو اللي ما تعلقوا المصير ديالكم حتى شي حاجة في الحياه. ربي اللي تيسخر لكم الناس، تيسخر لكم فلوس، تيسخر لكم اي situation. Et donc ديما ملي تدعيو كديروا الخالق هو الاول، انت القوي ونحن الضعفاء. ديما ملي تبغيو تقولوا شي حاجه، تدعيو بشي حاجة ولا هذا، ديما نعم الرب انت، بئس العبد انا. ديما ديما كتعظموا الله، لان l'ego ديالكم تيبقى ما كيبغيش يقول شي حوايج. خصكم تقاتلوا مع l'ego ديالكم، لان هذاك الخالق ما خصكم ضروري هذا الشيء تكونوا كتامنوا به وتقولوه، حيت بصح هذا الشيء كاين. خصكم تقاتلوا مع l'ego ديالكم، حيت كيكون غير الشيطان اللي كيوسوس لكم. OK، et donc هاد القواعد الا طبقتوا هادشي اللي كنعطيكم راه مهم بزاف. بلاتي نتفكر واحد الحاجة مهمة كنت باغا نقولها لكم. ديما الخالق هو اللي كيشافي، الخالق هو اللي كيعطي، الخالق هو اللي ما تعلقوا المصير ديالكم حتى شي حاجة في الحياه. ربي اللي تيسخر لكم الناس، تيسخر لكم فلوس، تيسخر لكم اي situation. Et donc ديما ملي تدعيو كديروا الخالق هو الاول، انت القوي ونحن الضعفاء. ديما ملي تبغيو تقولوا شي حاجه، تدعيو بشي حاجة ولا هذا، ديما نعم الرب انت، بئس العبد انا. ديما ديما كتعظموا الله، لان l'ego ديالكم تيبقى ما كيبغيش يقول شي حوايج. خصكم تقاتلوا مع l'ego ديالكم، لان هذاك الخالق ما خصكم ضروري هذا الشيء تكونوا كتامنوا به وتقولوه، حيت بصح هذا الشيء كاين. خصكم تقاتلوا مع l'ego ديالكم، حيت كيكون غير الشيطان اللي كيوسوس لكم. OK، et donc هاد القواعد الا طبقتوا هادشي اللي كنعطيكم راه مهم بزاف. بلاتي نتفكر واحد الحاجة مهمة كنت باغا نقولها لكم. بالنسبة للناس اللي شاكين انهم كلاو شي حاجة ماشي هي ديك ولا باغيين يخرجوا داكشي من كرشهم، OK، انا خرجت شحال من حاجة من كرشي راسي، ما مشيت عند حتى شي واحد، حيت كاين الناس كيقولوا كيديروا الاستفراغ، انا ما كنتيق في حتى واحد، كنتيق في راسي، كذبش عليكم. انا كدرت بزاف ديال الاعشاب اللي ما نقدرش نعطيهم لكم نتوما، حيت نقدر شي حساسية شي حاجه، mais غنقول لكم شي حاجة اللي امنه بحال الحبة السوداء. مثلا الحبة السوداء تقدروا ديروا معلقه مع كاس ديال الماء دافي ولا سخون، تخليوه تيبرد تيدفى شويه، اولا ديروا معلقه صغيرة ثاني ديال الحبة السوداء، ديروها مطحونه، طحنوها وديروها مع الحليب وتقراو عليها ما تيسر من القران، وتقولوا ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين، وظهر الحق وبطل ما كانوا يعملون، فاصابها اعصار فيه نار فاحترقت. هذه الا كانت شي عين ولا شي حاجه. كاينين بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال الايات اللي تخرجوا بهم السحر. كاينه ثاني ايه اخرى: وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. ونقراها le maximum، ما نحددش الارقام، نقرا le maximum، نفخ في هذاك الماء ونشربو. الا كانت شي حاجة في الكرش كنتحداكم انها ما تخرجش. ديك الساعة كتحسوا بداكشي كيطلع لكم هنايا، ديك الساعة مورا بشوية تقدر اي حاجة تخرج. يقدر يكون مثلا شي ماكله كلتها انت شحال هادي، كاينين parfois des substances وشي حوايج في الماكلة كتاكلهم، كتكون شي حاجة قديمه، شي حاجة منقيه، شي حاجة هذا غتبقى شاده لك في المعدة ديالك وفي المصران، ما غاديش تخرج. Et donc خاصكم ضروري ديروا مرة مرة ديروا هاد الطرق هادو. Normalement انا كنخدم بزاف النباتات، كاينه واحد النبتة اخرى اللي امنه ولكن ما ديروهاش بزاف، تشربوها مرة في شحال، سنة مكي. كنت هضرت لكم على واحد النهار، هذه النبتة اللي وصى بها النبي عليه الصلاة والسلام، مزيانه بزاف حتى هي، تقراو عليها نفس الايات وتشربوها، كتنظف مزيان الامعاء وكتحيد اي حاجة اللي خايبه. فهمتوا؟ رقيه اللي ساهله ساهله، تقراو سورة الفاتحة ثلاثة ديال المرات، سورة الفلق ثلاثة ديال المرات، سورة الزلزال ثلاثة ديال المرات. المراة الحاملة لا، حيت قلت لكم ما مزيانش. سورة الناس ثلاثة ديال المرات باش كتكالميو حتى هذاك القارين حتى هو. اواخر سورة البقره: امن الرسول بما انزل اليه من ربه والمؤمنون، الى اخر السوره، حيت هذه الايه الاخرى كتكون طويله. ايه النور. الله نور السماوات والارض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، حتى لاخر الايه. ثاني تقراو عاوتاني، تقدروا تقراو الايات الاولين الخمسة من سورة البقره، اولا تكتفيو بالاخر، اواخر سورة البقره. تقراو ثاني شنو ثاني؟ سورة الفتح، الايه الاخر: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، الاخر. هادو قراوهم على الماء وشربوا هذاك الماء تا هو. شوفوا البنات، اذا حسيتوا براسكم عندكم التابعة على الفلوس، تابعه على الفلوس، الفلوس ما كيتجمعوا لكمش وما عندكمش فيها البركه، ياكم؟ شوفوا هاد الدرهم هذا، انا نوريكم شنو تعدلوا به هاد الدرهم. شحال ما كان عندكم، مهم شفتوا راسكم تابعه على الفلوس، تابعه ما عندكمش، كتقول: بسم الله، اللهم اني اتخلص من هذه التابعة التي تتبعني على مالي ورزقي، ياك؟ كتشبروا هاد الدرهم ونوريكم شنو غتعدلوا. كطلعوا البنات من السطاح ولا لاي بلاصة عالية وكتشبروا، كتسيبوا ديك درهم بحال هكا. شفتوا؟ دابا كنتسمى تخلصنا من التابعة ديالنا، التابعة اللي على الفلوس، وصدقنا ديك درهم في سبيل الله. الا جبروا شي عايل غيمشي يشريه عند مول الحانوت، جبروا شي راجل غيهزو يحشي في الجيم، خصو حتى هو يتخلص من التابعه اللي كانت في دار.